أكون معك صريح. وكأثار الضجة. خليني أكون معك صريح. الرياضة السعودية تعاني ككل من 3 أشياء: الأمراء العاطلين، الإعلاميين المتعصبين، والإداريين اللي هم أقرب للخوية من أنهم يكونون إداريين. يعني هو يجي مع رئيس النادي سواء كان أمير أو سواء كان رجل أعمال بدرجة خوي، يتبع هذا الرئيس وفي ساقته سم طال عمرك سم، واللي يقول الرئيس صحيح ويدافع عنه حتى لو كان خطأ. وهذا يعني أنك أنت الرياضة لا يمكن أن تدار بطريقة محترفة. أنا لا يمكن أن أنا أسمح لشخص يأتي والله عاطل عن العمل وجالس في بيته، والله أجي والله تعال ترأس نادي الهلال ولا نادي النصر ولا نادي الاتحاد ولا نادي الأهلي عشان والله تكسب الزخم الجماهيري والشهرة وتعوض جانب النقص اللي أنت تعيشه في حياتك الاجتماعية. رجال الأعمال اللي الحقيقة وأغلبهم شريطية تراضي وشريطية بعارين جو دخلوا من جانب أنه إيجاد مصداقية لشخصياتهم في الوسط التجاري، أنه كشخصيات مشهورة حتى أنهم يحققون مصالحهم التجارية. يجب أن احنا نضع معايير. سعيد بالنصر الآن